الكحله. شوفوا هذاك الحصاره تاع الخضرة ومفور البنات، ماشي كوشة. شوف ما شاء الله. السلام عليكم الشيرات، راح ندير لكم هنايا اكله صحية البنات، راح نديرها كلش مفور، مانيش راح ندير في الكوشة ولا قليان ولا هذه، راح نديرها للزوج تاعي. بغيت نتقاسمها معكم خواتاتي، اللي تبغي ديرها لزوجها ولا ديرها لروحها ولا المهم هنا عندي حبه فلفله، سواء خضراء ولا حمراء ولا صفراء ولا كي اللون اللي يكون عندك. عندي هذه الشحبيبه تاع الشوفلار، زوج حبات بطاطا ولا ديري حبه، وزوج حبات زروديه وال courgette، وعندي هنايا القزبر. يا غادي هنايا عندنا الزعتره، عندنا الملح، الفلفل الاسود عفوا، وعندنا الملح. هذا مكان ما نحتاجه في هذه الوصفة، ولكن باه تولي صحية غادي ندير زيت زيتون. هذا هو راح نديروه في الاكلة تاعي. هنا الشيرات هذو راهم يتباعوا ال sachets، هذو اللي بقاو لي. تبغي ديري خضرتك هنايا ان شاء الله حتى بقاو لي، ما بقاوليش بزاف، حنزيد نشري منهم، ولا soit ديري في ال papier cuisson، ديريهم هنايا وتزيدي ديري في الالومنيوم وتخليهم يفوروا، تقبيهم وخليهم يفوروا وتاكليهم بالصحة ان شاء الله. شوفوا اكله ولا اروع، شابه بزاف. غادي نقطعها ونرجع لكم. ها ما قدرتش نصبر الشيرات، كنت نوريكم. شوفوا تبغوا تقطعوها على الطول كيما هكا وتزيدي تقطعيها، تبغي ديريها كيما انايا هكا عادي normal. ديروا حبه courgette. شوفوا الشيرات صحية، خاطرش راكم عارفين الماكلة وكاع شوية نريحوا من هذيك القليان و les gratins، وراكم عارفين. هيا جبت لكم اختكم، جابت لكم حاجة صحية شابه بزاف كيما هكا. نروح نبدل ال bol. انا قويت البطاطا الشيرات غير هكا بزاف. نتوما الا تحتاجوا غير طبسو ديروا غير حبه بطاطا، فهمتوا؟ هذه هنا راهي عندي مغسوله الشيرات، راح نقلع لها الراس. ايوا كما قلت لكم تبغوا ديروا على الطول، تبغوا ديروا، ندير غير شوية الشيرات، ماشي راح نقوي parce que راه نحتاج غير طبسي. شوفوا تجي شابه. هنايا راح نغسل القزبر شوية، نريحو من هذوك الفرامج وكما قلت لكم القليان. هيا اليوم راح نديرها للزوج تاعي بالزيت زيتون، تجي شابه الشيرات، جربوها. هيا ونديرها مفوره، ما نديرهاش كوشة، راح نديرها مفوره. هي كي طيب غادي نحطها في الطبسي وياكلها بالفرشيطه. شوفوا غير الالوان تاعها بزاف. هنا غادي ندير فلفل اسود كيما هكا شيرات، تبعوا هذه الطريقة والله غير شابه. هيا هنا غادي ندير الزعتره، ها ولا كلش صحي الشيرات. غادي ندير الملح، ما تقووش غير شوية كيما هكا، وندير زيت زيتون. يعني راهي جديدة الشيرات والله مازال ما فتحتهاش. هاي ديروا j'aime بالكم، ديروا j'aime ما تنساونيش الشيرات. هاي زيت زيتون تجي شابه، ديروها جربوها الشيرات، جربوها والله، خاطرش كل مرة نديرها له. اليوم قلت علاش كل مرة نديرها له، علاش ما نطلعهاش لخواتاتي يستفادوا منها، شابه بزاف والله. هاني زدت الزعتره. ها شوفوا دروك نخلطها ايا ونديرها في هاد البوخصه كيما قلت لكم. اللي ما عندهاش هذه دير papier cuisson، تفرشه، تفرش الومنيوم من تحت وتزيد papier cuisson، ومن بعد تحط الخضرة تاعها كامل. ça y est خواتاتي هذه هي. شوفوا نتوما تقدروا ديروا هنايا مباشرة، تقدروا ديروا مباشرة هنايا، يعني ما ديروش في الطبسي مباشرة، تحطوه في هذه راهي اكله صحية وشابه وزعما راهي ما فيها لا فرامج لا حتى حاجة، غير بالزيت زيتون وملح وفلفل اسود. هذا ما كان ما تقولهاش les épices، هذه اللي تحتاجهم ونديرهم كل مرة نديرهم له. كيما هكا. انا ما عنديش المعدنوس، درت القزبر معليش. المهم غادي نزيد لها شوية تاع زيت زيتون. شوفوا هاد زيت زيتون راكم عارفين، زيت زيتون نديرها هكا تجي شابه. غادي هي كي تفور تطلق هذيك العصاره تاعها داخل هنايا في هذا. هنايا واش ندير؟ هنايا غادي نغلق عليها كيما هكا، بصح خلو l'espace تاع كيما نقولوا الخضرة باه اعطي لها حقها كيما هكا. درك نتقبها غير حاجة قليله. هاي جبت هذا هكا كيما هكا. هيا بصحتكم. درك غادي نحطها في الكسكاس هيا ونرجع لكم بعد ما تفور. نغلق عليها كيما هكا، والماء عندي راه يطبخ. ما تنساوش درت زوج حبات بيض راهم يغلو. هاي راح نحطها. نشوفوا الشيرات راكم نشوفوها، ما قلبتهاش مازال ما شوفوا ما شاء الله. هاي الشيرات جبت الطبسي، بصح تنشوف في لا هي طايبه ولا لا. ندوروها شوفوا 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 كلش مفور. شوفوا هذاك شتي العصاره تاعها اللي طايبت، شوف راه طايب. شوف الشيرات راه طايب راه طايب. هيا درك نفرخها. بسم الله بسم الله. شوفوا الله الله، شوفوا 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 كحلو كحلو. شوفوا هذاك العصاره تاع الخضرة ومفور البنات، ماشي كوشة. شوف ما شاء الله، شوف شوف شوفوا الشيرات والريحه. شوفوا واحد الريحة يا خواتاتي، صدقوني بالله، هذيك الزعتره والريحه ريحه شابه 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 تاع زيت الزيتون وكاع. شوفوا العصاره اللي طاقت، شوف شوفوا فيها، شوف ما شاء الله. كون كتطلق شوفوا راهي طايبه. شوفوا البطاطا الزروطيه ال courgette الفلفله ذبالت كاع، ها هي وينه. شوفوا ها شوفوا ذبالت كاع طلقت، شوف ما شاء الله. هاي بصحتكم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. اديها لي ما صورتش والله الشيرات، مازال ما كملتش الفيديو غير شافني حطيتها. شوفوا بصحتكم والله تشهي الشيرات. ها اي نسيتكم البيض اصبروا. ها الشيرات ما كملتهاش وداه. ضحكني. ها الوقت الفطور الشيرات الله غالب. ها شوفوا الشيرات والخضار اللي تجي مفوره ولا مطبوخه على البخار، راكم تعرفوا باللي صحية بالبزاف، ايا وعندها فوائد كبيرة. جربوها، يعني اي خضار اللي عندكم جربوها. ها هيا بصحتكم. شوفوا راهي تشهي بصحتكم، ديروها ديروها بنينه. مازال ما ذقتهاش بصح قلت لكم بنينه الريحة تاعها. هيا ديروا j'aime خواتاتي، ما تنساونيش اني كل ما نطلع لكم. هيا ونلتقي في فيديو واحد اخر، مع السلامة. هاي اكله صحية بنينه بزاف ونتاعها ما شاء الله، جربوها خواتاتي ما راحش تندموا عليها. ما تنساوناش ب les j'aime وال partage، شيرات واعرة غير جربوها.